بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد على قناتكم تعلم سوفت وير. كنا بدأنا سلسلة ازاي تشتغل على اداة DFT برو، واشتغلنا في الجزء الاول منها، واحنا قلنا ان احنا ما زلنا يعني بنقول الحاجات الاساسية، لكن احنا ما دخلناش في كل حاجة نشرحها بالتفصيل. هنكمل برضو الحاجات الاساسية. كنا احنا واقفين عند هواوي. بسم الله، نفتح الاداة كده. اتكلمنا عن كل حاجة في الشاومي وفي شريط القوائم اللي قبل هواوي، ودلوقتي هنكمل من اول هواوي. اتكلمنا عن اخر حاجة عن هواوي ميديا تك، فسرنا كل امر معناه ايه في هواوي ميديا تك. دلوقتي احنا هنكمل، بس مستنيين الآلة تفتح. اهي فتحت. ادي قلنا شريط الادوات عندي. اخر حاجة اتكلمنا عليها كانت الهواوي. اتكلمنا عن شاومي واتكلمنا عن كوالكوم، دلوقتي بنتكلم في هواوي. لما فتحنا الهواوي قابلتنا اول حاجة ميديا تك، ودي اتكلمنا عن ميديا تك. هنبدأ بعد كده نكمل من اول الهاي سيليكون. الهاي سيليكون دي معناها المعالجات كيرن. احنا عارفين ان هواوي بتستخدم نوع خاص من المعالجات في معظم اجهزتها الرائدة، اللي هو المعالج كيرن. محدش بيستخدم كيرن غير هواوي. طيب لو جينا اخترنا المعالج كيرن، هي اداة DFT مش قوية قوي في الكيرن زي السيجما والاوكتوبس هواوي، بس برضه شغالة يعني. طيب لو جينا هنا هنلاقي هنا بختار بالسي بي يو بالمعالج، وهنا بختار بالموديل. هنا بختار بالمعالج وهنا بختار بالموديل. لو انا عارف الموديل بختار اوتوماتيك، يعني بختار الموديل من هنا. دي الموديلات المدعومة، وممكن تنزل بالشريط تحت هتلاقي برضو في موديلات مدعومة اكتر. كل دي موديلات مدعومة. بدل انا هشتغل كيرن، يعني اجهزة معالجتها كيرن، يبقى انا اكيد هحتاج تيست بوينت. وفي بعض الاجهزة العالية بحتاج كابل اسمه كابل هارموني، لان الجهاز ما بيقراش معايا تيست بوينت بالكابلات العادية، فبستخدم كابل اسمه كابل هارموني، ممكن تشتريه من السوق. ده في الاجهزة اللي معالجاتها كيرن وعالية شوية. طيب لو انا جيت اخترت بالسي بي يو كده، هيبدأ يقول لي المعالج بتاع الجهاز بتاعك كيرن كام. يعني هنا مثلا كيرن 620، وانت نازل بقى كده، وانت نازل كل ده كيرن. ممكن نستخدمه حسب طبعا معالج الجهاز بتاعك. لو انت مش عارف معالج الجهاز بتاعك ايه، بتكتب في جوجل اسم الجهاز وبتكتب جنبيه سي بي يو تايب، يعني نوع المعالج، وافتح كده الموقع الاولاني او اي موقع، يعني هتلاقي كاتب لك اسم المعالج بالظبط كام قبل ما تختاره. طب ايه العمليات اللي هختارها بعد ما اخترت الكيرن الصح للجهاز بتاعي؟ انا عندي هنا في 3 عمليات. العمليه الاولانيه هي ان احنا نعمل ريد انفو، يعني قرايه معلومات الجهاز، او طبعا الاهم اللي هو ريسيت اف ار بي، نعمل حذف الاف ار بي، او نعمل فتح مؤقت للبوتلودر. بحتاج فتح مؤقت للبوتلودر لما عاوز اعمل روت للجهاز عشان انزل مثلا عليه حاجات مش ممكن انزلها في الوضع الطبيعي، او اني ساعات بحتاجها لما اجي اغير ايميهات، بس في معظم الاحوال بحتاجها عشان خاطر انزل روت للجهاز يعني. طيب ده بالنسبه للهاي سيليكون. ما عنديش موديلات كتير مدعومه، ما عنديش اجهزه قويه قوي مدعومه هنا، لان احنا قلنا ان احنا بنشتغل في حاجات بسيطه في الهواوي لو عايز تشتغل فيها جامد يبقى عندك شيميرا وعندك سيجما. طبعا سيجما اقوى كمان. السيجما اقوى زي ما اتفقنا. السيجما بتبقى اقوى عندنا في المعالجات دي. طب بعد كده لو جينا شفنا التبويب اللي بعد كده، هنلاقي التبويب اللي بعد كده هو تبويب الاوبو والريلمي. طب بس في خدمات تانية معلش عايز اقول لكم عليها هنا في الهواوي. انت عارف طبعا ان في اجهزه هواوي كتير بتحمل معالج ADL، اللي هو معالج كوالكوم، اللي هو وضع التيست بوينت اللي بنسميه خدمات ADL عندنا هنا. لو جيت دوست عليها كده هلاقي هنا طبعا هوصل تيست هنا
هوصل الجهاز بتاعي تيست لو هو المعالج بتاعه كوالكوم. والاوامر اللي موجوده عندي هنا زي ما انتم شايفين كده، ممكن اعمل ريد انفو، ممكن اعمل ريسيت اف ار بي، ممكن اخد نسخه احتياطيه من ملفات الشبكه لو هشتغل على الشبكه، عشان خاطر لو في مشاكل اقدر ارجعها تاني. لو انا خدت باك اب اقدر اعمل ريستور، استعاده لملفات الشبكه. في اجهزه ما بتبقى صعب ان انا اعمل فاكتوري ريسيت، ما بتخشش معايا ريكفري، فاقدر اعمل فاكتوري ريسيت من هنا. وعندي برضو الهواوي اكونت، لو الجهاز عليه حساب هواوي بقدر استخدمه، اشيله من هنا. هنا بعمل برضو مسح لقطاع الشبكه، ما اقدرش اعمل مسح غير لما اخد باك اب. طبعا بعمل مسح للملف للجزء بتاع الشبكه ده عشان اقدر اكتب ايميلات جديده للجهاز، ولو حصل اي مشكله اقدر اعمل ريستور للاي اف اس عشان يرجع الجهاز زي ما كان. وهنا طبعا لو هفلش ملف معين مش فلاشه كامله بستخدم ادفانسد بارتيشن مانجر من هنا. دي كل حاجه هنتكلم عليها بالتفصيل لما نشتغل في هواوي كوالكوم. طيب نيجي للتبويب اللي بعد كده. التبويب اللي بعد كده هو تبويب اوبو وريلمي، يعني بينطبق الكلام ده على اجهزه اوبو واجهزه ريلمي. اول حاجه طبعا السيرفيسز اللي هي الخدمات المتاحه عندي. من هنا طبعا بختار الموديل بتاعي، من هنا بختار، ومن هنا اهو اوبو اي 5 اس. طبعا انت بتختار بالسي بي اتش، هتلاقي على ظهر الجهاز مكتوب سي بي اتش كذا، خد بالرقم. لان انت عندك مثلا هنا في 2 اوبو اي 5 اس، واحد سي بي اتش 1909 والتاني سي بي اتش 1912، يبقى انت محتاج ان انت تحدد الجهاز. دي الاجهزه المدعومه، دي الاجهزه المدعومه عندي في الريلمي والهواوي. في الريلمي والاوبو هتلاقي هي دي الاجهزه المدعومه عندي. طيب ايه اللي اقدر اعمله على الاجهزه دي؟ المتاح عندي على الاجهزه دي اول حاجه ريد انفورميشن، يعني اقدر اقرا معلومات الجهاز. طيب طريقه التوصيل ازاي؟ طبعا هي القائمه دي كلها مبنيه على ان الجهاز المعالج بتاعه ميدياتك، بدليل ان هو جاي في الاخر هنا كاتب لي سيرفيس اي دي ال، يعني ده الجزء المسؤول عن الكوالكوم اللي هو التيست بوينت. ماشي. على فكره في اجهزه ميدياتك وبتحتاج تيست بوينت برضه، يعني ما بتقراش طبيعي. يعني في اجهزه بيبقى ليها نقط تيست بوينت في الميدياتك، مش معنى ان هو ميدياتك يبقى تعليق وتوطيه بس، يعني زي ما انت متخيل. فانت يستحسن لو الجهاز ما موجودش معاك في وضع التعليق والتوطيه، لو الجهاز ما موجودش معاك في وضع التوطيه والتعليق وهو ميدياتك، شوف كده على جوجل هل ليه تيست بوينت ولا لا. طيب الاوامر اللي عندنا قلنا ان احنا ممكن نعمل ريد انفورميشن، ممكن نعمل ايمي ريبير، يعني نصلح الايمي بتاع الجهاز. طبعا عشان نصلح الايمي بندوس هنا الاول، بتوافق على الاتفاقيه انك مش هتغير الايميات الاصليه للجهاز، وبعدين بتبدا تكتب الاثنين ايمي بتوعك هنا، وتدوس تختار ريبير ايمي وتدوس ستارت، وتوصل الجهاز في وضع التعليق او التوطيه لانه ميدياتك، او تيست بوينت. لو ميدياتك ومش بيقرا معاك ممكن تجرب تيست بوينت لو ليه نقط تيست بوينت. طيب هنا باك اب ان في رام، ده باخد نسخه من ملفات الشبكه بتاعتي، هنا بنسميها ان في رام. وهنا بنفتح البوتلودر في اختيار انلوك بوتلودر نيو، يعني انلوك بوتلودر جديد. الاصلاح في وضع الميتا بيبقى احسن، يعني ممكن انا ادخل الجهاز وضع الميتا. لو مش داخل معايا وضع الميتا بدوس تعليق وتوطيه بيخش وضع البروم، وبعدين بدوس سويتش تو ميتا مود. في وضع الميتا بيبقى الاصلاح الايمي بيبقى اسهل ويبقى اكثر استقرار. ممكن اعمل روت للجهاز. ممكن هنا ساعات بيجي لي اجهزه من بره ما بتشتغلش، فبجرب ان انا اعمل ملف، بنجيب ملف مثلا من موقع زي حلب تك، نعمل رايت ملف اسمه ار بي ام بيز اللي احنا شايفينه ده كده، بنعمل له رايت. بس قبل ما نعمل له رايت بناخد نسخه منه
نسخه باك اب من هنا نحفظها عندنا، هي الاداه بتحفظ اوتوماتيك. بعد ما خدت النسخه بعمل اريز، بمسح وبعدين بكتب، يعني امسح وبعدين بكتب الملف ده. شوف هيشغل معاك الشبكه ولا لا اللي انت جبته من اي موقع زي حاجه تك او عرب لوك او غيرها. ما جاش معاك وحصل مشكله في الجهاز، يبقى بترجع تكتب الملف الاصلي اللي انت واخد منه نسخه عشان الجهاز يرجع يشتغل عادي. في اجهزه ساعات ما بعد ما بتصلح الايمي تلاقيها واقفه على الشعار ما بتبوتش ما بتكملش، فبنجرب الخيار اللي هو باتش في بي ميتا ده، في بي ميتا اللي هو بنحاول نعمل باتش. وساعات برضو بعد حتى ما بنعمل الباتش ما بتقف برضو على الشعار، فبنختار الاختيار الاخير ده عشان نشوف كده هتفتح ولا مش هتفتح معانا. طبعا هنتكلم بالتفصيل عن كل ده لما نشتغل في الفرع ده. احنا بس بنشرح البدايات بتاعه الاداء، بشرح لك الاساسيات بتاعه الاداء. طبعا ريسيت اف ار بي قلناها كتير، فاكتور ريسيت قلناها كتير. هنا ريستور ان في رام، لو انا خدت باك اب من ملفات الشبكه وحصل مشكله وانا بصلح الايمي برجع برضو اعمل ريستور لملفات الشبكه. لو عندي البوتلودر مفتوح وعايز اقفله بقفله من هنا، بس ما انصحكش تقفل البوتلودر لو فتحته وغيرت ايميهات ما تقفلوش تاني، الجهاز هيفضل يراستر ويعمل لك مشكله. هنا بمسح برضو، هنا وايب ان في رام، بمسح ملفات الشبكه بعد طبعا ما خدت منها باك اب الاول. بمسح الجزء ده اصفره خالص عشان خاطر اقدر اكتب ايميهات جديده. بارتيشن مانجر لو عايز افلش ملف بعينه حاجه محدده من الفلاشه مش كود الفلاشه، ودول اتكلمنا عنهم. وهنا انلوج بوتلودر، يعني برضو كان في انلوج بوتلودر قبل كده، هنا ما جاتش معايا دي بختار دي لو عايز افتح البوتلودر بتاع الجهاز. وهنا ساعات الاجهزه بتقف في وضع الداونلود او يعني وضع التحميل، فانا بعمل لو وقفت معايا بدوس ايه فيكس داونلود، يعني اصلاح في وضع الداونلود. كل دي اتكلمنا عليها كده بسرعه عابره. احنا ما زلنا بس بنشرح في شريط القوائم الاساسي ايه اللي بيحصل فيه. طبعا هنا انا لما اخترت اوبو ريلمي اخترت سيرفيسز على اساس ان كل المعالجات ام تي كي. هنا لو عايز افلش الجهاز في وضع الام تي كي بختار الفلاشه بتاعتي بصيغه سكاتر، من هنا بختار الفلاشه بتاعتي. هنا بختار هنا الفلاشه بتاعتي وابدا ان انا افلشها. في اجهزه اوبو القديمه ممكن تفلش معايا على الاداه هنا من غير كريدت ومن غير حاجه من غير سيرفر. بختار بس ملف السكاتر بتاعي، بحمل دايما ملف بصيغه سكاتر، متحملش بالصيغه دي، حامل دايما بصيغه سكاتر، وتعليق وتوطيه وجهاز مطفي وتفلش الجهاز. طبعا اتاكد انك مختار الفلاشه الصحيحه للجهاز، ما تفلش اي فلاشه. يعني لو عندك اصدار مش لاقيه خد الاصدار الاعلى منه، ما تاخدش الاصدار الاقل وانت بتحمل الفلاشات. بعد كده الاجهزه اللي هي الكوالكوم دي هتوصل طبعا في وضع التيست بوينت. هنا الحاجات المدعومه هنا طبعا هو مش محدد نوع الجهاز، هنا انت اي جهاز تعرف بس التيست بوينت بتاعه. يعني عندك ريد انفو ممكن تقرا معلومات الجهاز، وعندك اف ار بي وفاكتوري ريسيت وادفانسد بارتيشن، يعني بتفلش حاجه محدده او بتاخد باك اب من حاجه محدده من الفلاشه. هنا مسح ملفات الشبكه قبل ما تمسح، خد باك اب عشان لو حصل اي مشاكل تعمل ريستور استعاده، تاخد نسخه احتياطيه وبعدين تمسح ملفات الشبكه لو عمل لك مشكله، وبعدين هترجع بعد كده لو في اي مشاكل تعمل ريستور للنسخه الموجوده، والبرنامج بيحفظ اوتوماتيك النسخ جواه. طيب نيجي بقى للتبويب الاهم اللي هو تبويب مش محدد النوع، اللي هو تبويب الميديا تك. هنا اي جهاز ميديا تك
يعني هو خلاص هنا هيتعامل، مش هيتعامل بالبراند، لا هيتعامل بالمعالج. يعني هو هنا هيتعامل بالمعالج ميديا تك. طبعا ميديا تك عندنا في كذا حاجه، في اكتر من حاجه في الميديا تك. عندك دي الاساسيات بتاعتك اللي هي الريد، الايمي، ريبير، الباك اب، كل ده شرحناه. يعني انت لو تلاحظ ان الاوامر دي متكرره برضو في الحاجات اللي فاتت، يعني هي كل حاجه موجوده في اللي فات هي موجوده هنا وقلناها قبل كده. الجديد بس لو انت كنت بتصلح ايميهات وما اشتغلتش معاك الشبكه، او جاب لك الجهاز غير مسجل على الشبكه، بتدوس بس باتش، ده الباتش في بي ميتا. ولو الجهاز واقف على الشعار برضو بتدوس باتش في بي ميتا. وبعدين لو ما جاش معاك بتدوس ست سلوت اي بي، بتغير السلوت، بتغير وضع الاقلاع من 8 بي او من بي لاي. ممكن ما يقلعش على الوضع ايه ويقلع على الوضع بي. هو الجهاز بيقول لك هنا ايه هو على وضع يعني. طيب لما تيجي تصلح ايمي طبعا لازم توافق على الشروط كالعاده، وتكتب الايميلات بتاعتك وتدوس ايمي ريبير وفي وضع التعليق والتوطيه. ولما انت في الميديا تك يبقى انت كله تعليق وتوطيه. وفي بعض الاجهزه بتحتاج تيست بوينت لو ليها تيست. بعد كده وضع الفلاش، نفس الكلام اللي شرحناه هنا هو نفس هنا. بتختار الفلاشه سكاتر وتعليق وتوطيه، وتثبت ايدك وتركب الكابل وتدوس فلاش. بيبدا او تدوس فلاش الاول وبعدين تثبت ايدك على التعليق والتوطيه وتركب الكابل. هنا بقى الجزء الخاص بانفينكس تكنو، يعني الاجهزه الميديا تك في انفينكس تكنو. جميل الجزء ده فعلا هنا. عندك هنا في كام تايب، في 3 تايب. هو غالبا حاطط لك على التايب 3 اللي هو اعلى حاجه يعني. لو ما جاش معاك ممكن تغير التايب مع الاوامر اللي تحت. يعني التايب ده شغال مع كل الاوامر، ولو غيرت واحد شغال مع كل الاوامر، وهكذا. من افضل الحاجات عندنا هنا في الوضع ده هو اصلاح الايمي، خصوصا لو الاجهزه عاليه 2025 واعلى يعني. اصلاح الايمي هنا بيبقى سهل جدا. طبعا بتوافق على كالعاده نفس الكلام يا جماعه كالعاده هنا اهو، وتكتب الاثنين ايمي بتوعك، بتختارهم وتكتبهم. وتختار بقى اخر واحده دي اللي هي ميتا مود 2025. ما بتعملش اي حاجه، بتطفي الجهاز، تستنى 10 ثواني، دوس ستارت، وبعدين تركب الكابل من غير ما تضغط على حاجه عشان يحوله لوضع الميتا ويكتب الايميهات. ناجحه قوي هنا في الدي اف تي. طبعا ليد انفورميشن لو حبيت تقرا بيانات الجهاز، بتختار ايمي ريبير لو زي ما قلت لك من هنا. جرب دي على طول هتلاقيها ماشيه معاك كويس جدا. الباقي كل ده احنا قلناه، كل ده احنا شرحناه، الا بس حته فيكس دي ال ايمج ايرور. ساعات يظهر لك كده بعد ما تخلص رساله على الشاشه بيقول لك ايرور، في ايرور حصل، ايمج ايرور. فهنا ده ممكن تعمل اصلاح للايه ليها. الباقي كله انا مش شايف اي حاجه جديده، نفس الكلام نفس الكلام. لو انت ملاحظ اي حاجه جديده قول لي. كل الاوامر دي احنا شرحناها قبل كده. الوضع الميتا مود بيصلح لاي جهاز ام تي كي بقى، حتى الاجهزه الصيني شغاله كويس في الوضع ده. برضو كالعاده لو حبيت هنا في وضع الميتا مود تصلح الايميهات، هتوافق الاول وتكتب الايميهات بتاعتك. مش هيكتبها معاك الا لما تدوس هنا على ريبير. شايف؟ بص اول ما دوست على ريبير هيبدا يقبل. لو ما دوستش على ريبير مش لو ما دوستش على ريبير دي كده، ثواني الماوس على، طب ندوس كده ستوب. نشيل دول، بص كده. لا بص ما دوستش على ريبير، بص كده ايه اللي يحصل. لا علم معايا عشان دوست عليها مره قبل كده فعلم معايا. المهم احنا لو عايزين نعمل ريبير لازم نعلم دول ونكتب الايميلات بتاعتنا ونختار ريبير من هنا وندوس ستارت. انت واخد بالك؟ احنا في وضع الميتا مود، يعني بنطفي الجهاز وندخل الكابل، نركب الكابل من غير ما ندوس على اي حاجه. ممكن تصلح في وضع الاي دي بي، لو الجهاز مفتوح طبيعي بتصلح في وضع الاي دي بي، بيحولك من وضع الاي دي بي لوضع الميتا مود. لان انت لو اخترت اي دي بي من هنا بتخش على الاعدادات في الجهاز وتفعل خيارات المطور، وضع تصحيح الاخطاء، وبعدين بتعمل ريبير.
هو اوتوماتيك بقى بيدخل الجهاز وضع الميتا مود من غير انت ما تصير وتدخله. بقيه الاوامر هي نفس الكلام ما عدا بس ريموف انتي كراك. انتي كراك دي معناها ان انت حاولت تغير الايميل الاولاني بتاع الجهاز وهو كان عليه حمايه، فبيقف معاك في وضع اسمه الانتي كراك، او انك بتحاول تعمل روت او بتحاول تفلش الجهاز باصدار اقل، فكل ده بيدخلك في وضع اسمه وضع الانتي كراك. يديك شاشه كده عليها كلام بالاحمر ويقول لك الجهاز واقف انتي كراك، مهما عملت ضبط مصنع واقف انتي كراك. فده بيحل لنا المشكله من هنا. وغالبا الدي اف تي كان شغال كويس لحد فترات كتيره، بس دلوقتي مفيش اي حاجه شغاله انتي كراك. فلما بيقف معانا جهاز انتي كراك بنعمله عن طريق السيرفر وبيبقى غالي للاسف. فانت دايما لما تحب تصلح ايميهات اتاكد ان الجهاز معلوش انتي كراك. هتعرف منين؟ هتنزل برنامج صغير كده اسمه، هبقى اسيبهولك ان شاء الله كده في الوصف يعني لو لقيته عندي، هو موجود عندي بس انا مش عارف والله حاطه فين. هبقى اسيبهولك. البرنامج ده بتكشف عليه، بتدخل الجهاز وضع الاي دي بي طبيعي، تفتح خيارات المطور وتركب الكابل كده، بيقرا معلومات الجهاز وبيقول لك مسموح لك تغير الايميل الاولاني او مش مسموح لك تغير الايميل الاولاني. انت يستحسن في الاجهزه الحديثه خصوصا في تكنو ايتل وانفينكس، هم دول بيبقى فيهم مشاكل، يبقى صلح الايميل التاني بس، يعني اعمل تصليح للايميل التاني بس، سيب الايميل الاولاني زي ما هو، الجهاز هيشتغل معاك زي الفل بخط واحد. دي معناها مشكله الانتي كراك. هنا دي في حاجات خاصه كاتبها لك برضو بالانفينكس ايتل وتكنو، اللي هي الاف ار بي والفاكتوري ريسيت. ممكن نعملهم من خانه الانفينكس افضل من الخانه دي، يعني هما الاثنين بيعملوا نفس الوضع. بس كده مفيش حاجه تاني في القائمه دي. حتى التول دي مش هنستخدمها الا في مراحل متقدمه بقول لك عليها. كده تمام، كده شرحنا كل حاجه. يبقى كده احنا النهارده كملنا هواوي للاخر، خدنا اوبو ريلمي وخدنا اجهزه الميدياتك. برضو ما زلنا في الشرح الاساسيات، ان شاء الله هكمل لكم المره الجايه الفاضلين دول في الجزء الثالث. ومن الجزء الرابع بقى نبدا نرجع تاني بقى نشرح امر وهنحاول نجيب جهاز نشرح عليه قدامكم. شكرا لحسن استماعكم.